معتز سمعني صوتي. حكم يا مجد. صلاح كيفك؟ لا احكي احكي جاوبني جاوبني. معتز معتز معتز. معك. حصان يا اخوي. حصاني ماشي. لا لا بمزح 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 بمزح. اول حكم. شو حصاني؟ اول حكم. ماشي. بتقوم بتشرب 5 اناني مي هيك. ولا قال لك حصاني هي لا بتردش. انت لكم انت وصوتك. تعال صوتك. يا امي. الحكم الثاني. الحكم الثاني تقوم تجيب بيضة. تمام؟ لك صلاح خليه ينفذ. صلاح صلاح اخوي ثواني. انت ولا كلمة تحكي ماشي. معتز معك احكي. ثاني حكم. تمام. بت بت بتنزل story بتكتب قمر ومجد، قمر الطائي ومجد بركات سكروا ملفي، بتعملنا mention على الانستغرام. مو score 3000، score 5000. اخوي score ي 10000. بدنا ناخذ صوتك يا مرجوج. ثالث حكم بتحط صورتي لمدة يومين على التيك توك. اخوي انت حكيت حصاني اول شيء قبل ما تبلش. صح صح. معتز بدك تتنفس؟ لا خلص بنفذ. اي دقيقة بنفذ. تعال تعال خليك قلت لك التليفون هون الاهبل. اعطيك حكم، اعطيك حكم، اعطيك حكم. حطه بصوته، يلا حطه بصوته، يلا. بدي افوت على الحمام يا جماعة، انا بدي افوت على الحمام. باي. سواء بس بفوت على الحمام بطلت خلص ما عاد فيني. يا عمي انا بدي افوت على الحمام، بدي افوت على الحمام بس. معتز صلاح. الجولة كاملة هلا الجولة حنلعبها كلها بتضلوا حاطين الصوت. يا معتز تحسن مالي صوتي يا قبعة. كيف بدك تسمع صوتي؟ تعال انت. صوت معتز نفس صوتك. لا bro هيك صوتي. واحد الله والله. bro هيك صوتي. طلع قمر، طلع قمر. لا يا اختي. شوف صرت ابكي. معتز احكي معتز. ايش؟ احكي معي. ايش معك؟ انا هيك صوتي. يلا يلا جولة ثانية. مجد لما معتز حط الفلتر صراحة اكتشف كيف صوته. انا معك، انا معك قمر. لا حبيبي لا. لا لا خليك خليك خليك. يا جماعة كبسوا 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 كبسوا. بص احكي بس كبسوا.